إذاعة جمهورية مصر العربية من القاهرة. صباح الخير يا ماما. صباح الخير يا ماما. صباح الخير يا حبايب قلب ماما. أمال فين بابا وحسان؟ أنا هنا أهو. صباح الفل يا ست الكل. هو بابا بيقول أذكار الصباح و3 دقايق وجاي. صباح الفل يا حبيب. خلاص ماشي. يا حسين يا زينب، انتوا رحتوا فين يا ولاد؟ تعالوا يلا حضروا بقى الفطار. حاضر يا ماما. ادي طبق ماما وده طبق بابا. ايه ده قلم حسن. طيب انا هحط طبق حسن جنب قلمه عشان ياخده قبل ما ينزل. إيه يا زينب، حطي لي طبق جنب حسن ارجوكي. وادي طبق انا وانت يا زينب، وده طبق شكر النعمة. يا ما شاء الله، اسماء اخوات حسن حلوين قوي قوي. لا واللي عاجبني قوي شكر النعمة. دي بنت دي ولا ولد؟ صباح الخير يا ولاد. صباح الخير يا بابا. صباح الفل يا سيدي الكل. بقولك ايه يا ابو حسن، ما بلاش طبق شكر النعمة النهاردة، لحسن ده احنا هنفطر عيش وجبنة وخيار، حاجة يعني مش على قد المقام. بص، احنا نستنى بكرة نكون اشترينا حاجة الشهر نقوم عاملينه على طول. يا لهوي، مش عايزة اتأكل شكر النعمة عشان عيش وجبنة وخيار حاجة مش على قد المقام. من امتى واحنا بنقول كده يا ام حسن؟ الطبق ده بيطلع كل يوم مع كل وجبة مهما كانت هي ايه. يوم ما ربك يرزقنا بالفراخ والمحشي هنطلع الفراخ والمحشي، ويوم ما برضو يرزقنا بالمكرونة والبيض هنطلع المكرونة والبيض. وسبحان الله، العيش والجبنة والخيار اللي انتي بتقولي عليهم مش قد المقام دلوقتي نطلعهم لله، وشوفي ربك هيحلي طعمهم في بقنا ازاي. وده ليه؟ عشان افتكرنا غيرنا يا ام حسن. يلا يلا استعيذي بالله من الشيطان الرجيم وصلي على النبي كده. واهم حاجة نجود بالموجود. ياه، يعني شكر النعمة ده لا طلع بنت ولا طلع ولد، وطلع طبق بيطلع لله. دايما لماح يا واد يا قلم، ما شاء الله عليك. ايوه فعلا عندك حق يا ابو حسن. يلا يلا حبيب بابا زينب، حتة جبنة من طبقك يا بابا. يا حسين شوية خير من طبقك، وانت بقى يا حسن هتحط لنا العيش من معاك. يا ام حسن انت رحت فين؟ انا عايزك بس تهندميني الطبق ده كده واخده وانا نازل. طب استنى، ده انا افتكرت الزيتون اللي انا كنت مخللاه، هجيب شوية. استنى جايلك اهو. الله، كده كل واحد اشترك في طبق شكر النعمة بتاع وجبة الفطار. الحمد لله. هنزل انا بقى، سلام عليكم. استنى هنزل معاك يا بابا. هي انا كمان هشارك في طبق شكر النعمة وهنزله معاهم. وانتوا لا. عمو حسن. يا عمو حسن. ايوه حبيبي، بستأذنك بس ممكن لو مع حضرتك قلم اخده معايا المدرسة ولما ارجع هديهولك على طول. ايوه طبعا يا حبيبي اتفضل. يا ترى القلم راح مع مين وحكايته لينا هتكون ايه؟ ده اللي هنعرفه الحلقة الجاية في أين قلمي هنا العنوان. استنونا يوم الجمعة مع رابع مكان القلم هيروح.